تذكر يا وطن. آه يا زمن، آه يا وطن، آه على وقت مضى وراح. اتذكر الحمدي، اتذكر حفلاتها، اتذكر شوارعها النظيفة وشحلاتها، واليوم الرياضي ومتعة ألعابها كانت ترحب بالعائلة إذا. هذه الحمدي كانت في ديرتي، كنا نمد البساط على أرضها ونقعد، هذا سالفة وذاك سالفة، والوقت يمتد وانت ما تدري وتنسى انك راح تسري. هذه الحمدي وذيك ايامها كانت تجمعنا وتجمع عيالنا. راح هذا الزمن وراحت ايامه. آه يا زمن، وآه يا وطن، وآه على وقت مضى وراح وراح. اتذكر الفريج، اتذكر ايامه، اتذكر الدكان والقعدة قدامه، كان يجمع جيرانه. هذا الفريج وهذه احكامه، والصبح تبدي المدارس رحلاتها، في طلبة ناطرة باصاتها، وطلبة تمشي على رويلاتها. والضحى ويبدي جاي الضحى مع امهاتنا، وتبدي كل واحدة بسوالفها واخبارها. وين ام فلان وش اخبارها؟ ليش مو قاعدة معانا؟ يقولون تعبانة، طرشوا لها من قدامنا وعطوها منا، لا هي شيمة ولا هي منا، هذا فريجنا وهي منا، وهذه أصولنا وعاداتنا منا. هذا فريجنا وهذه أحكامه، والظهر يبدي غدانا وننطره لين يقعد معانا ويا أبونا، انتغدى معاه كل أبونا. هذا فريجنا وهذه أحكامه، والعصر يبدي الفريج ألعابه، هذا يلعب الديلة، وهذول يلعبون الدامة، وذولاك يلعبون المقصي، ورفيجهم بالمشبل يفر الدوامة، ومجموعة هناك تلعب اللبيدة، وبناتنا تلعب الحيلة بحذف الرباسة. هذا فريجنا وهذه أحكامه، والليل النامة بأمنه وأمانه، ودورية تدور وتفتر بفرجانه. هذا فريجنا وهذه أحكامه، راح زمن ويا زمن مكانه. هذا الزمن ما أدري ايش علامه، وين ما أخذنا وما ندري وين ودانا. ذاك زمن زمن جدانا، وهذا الزمن تبدلت فيه فرجانه. ذاك الزمن مترابطة أركانه، وهذا الزمن تغيرت فيه أوزانه. ضاع الفريج وضاعت أيامه، وضاعت معاه حتى جيرانه. آه يا زمن، وآه يا وطن، وآه على وقت مضى وراح وراح.